سلام البنات، لاباس عليكم؟ كي درتوا اموركم بخير على خير؟ كلشي مزيان. المهم توحشتكم بزاف، لقيتوني في كازا جيت غنقضي شي شغل قضيته الصباح. بديت نصور لكم الفلوق، ماشي حيت ما بغيتش نقول لكم ولا على شي حاجه، ولكن حيت فريمون كاينه شي حاجه في الطريق اللي ما بغيتش نقولها دابا من بعد، وغادي ماشي ما بغيتش ولكن كنفضل حتى تكمل وهذا عاد نانونسيها لكم. المهم نتوما لاباس؟ كلشي مزيان؟ اموركم بخير على خير؟ المهم انا جيت اليوم جيت دابا من بعد ما ساليت اموري عند كنزي فاس حتى نخدم عندهم واحد لي ديفيوزور وداكشي ديال العود، حيت فريمون غنحتاجهم في هذا الشيء. دونك جيت نشوف فين عندهم المحل وغادي نجي ناخذهم. وميم طون بغيت نمشي لواحد لو سونطر ديال الايمان دي غازفيلت هنايا في كازا، بغيت نسولها على ليبيلاسيون كومبليت، يعني ليبيلاسيون كومبليت ديفينيتيف، يعني في خطره نتخلصوا من الشعر الزائد في خطرتين. ومهم ناخذ فكره ونسول على لي سوان والاسمنه وداك الشيء وصافي. هادشي اللي كاين، وهانتوما معايا دوزوا معايا النهار في كازا صافي. وبالنسبه للناس اللي كيسولوني مالا فين كتخلي غالي معاه جداتو اللي هي عبوستي وجداتي، حيت ماما دابا بدات الخدمه كيف ما كتعرفوا. واللي كيقول لك لا وانت كتمشي وكتخلي ولدك، انا هادشي كامل كنديرو على قبل ولدي، هادشي كامل على ود ولدي. اما اي واحد كيبغي يبني مستقبل ولادو ويوفر لهم الاحسن ويعيشهم احسن معيشه، راه لا بلوبار ديال لي بارون راه واحد شويه راني غنبدا عاوتاني عندي لي كور، عندي القرايه، دونك راه غادي نضطر نمشي نحضر لي كور وغادي نخلي غالي. دونك راه هادشي سي بلو فور كو موا، ماشي لخاطري، وانا هادشي اللي كندير كله في مصلحه ولدي وانا عارفه شنو كندير. يلا بسلامه. عفوا فين الناس حنا جينا عند كنزي فاس الى عرفتوهم، راه مشهورين سور انستغرام. جيت نتقدم عندهم شي حويجات دي ديفيزور. المهم نتوما تكونوا معايا وتشوفوا، راه اللي غيسولني راه جايين اون فاس من بيجوتري مرغيوز معروفين اون فاس من لاكال من هاد الاقامه سميتها بن عمر. فوالا اكزاكتومون هانتوما فوالا لي فيل لقيت عندهم انغام بيو. هانتوما البنات كيما كتشوفوا فيها الوجه دوش، فيها الغسول البيض، كلشي ناتوريل. هذا الصابون البلدي ديالنا اللي معروف. هذا البنات ماسك بيو حتى هو ديال لو فيزاج وديال لو كور. هذا البنات الزهر مقطر. البنات هادو اللي عجبوني بغيت نهضر لكم عليهم، هادو شنو نقول لكم، زيت او ميم طون بارفان شوفو، زيت ارغان، وهادشي فيها واحد الريحه زوينه، ماشي زيت ارغان العاديه، هذا الروح ديال الزهر كلشي بيو. المهم نتوما ندير لكم ان توك في المحل تشوفوا تيبيعوا الجداول. هانتوما البنات مبخرات، كاينين حتى مبخرات بالبيض. اكزاكتومون. لي ديفيوزور تاعهم هانتوما البنات هادو كيعجبوني. والله الا انت ما تحتاجش انت هادشي عندهم حتى لي بارفان ديالهم، هادو عرفتوهم عندك هنا طق عود وخيال هنا كتشعلوها تبغي ديريها في لابواطور ولا شي حاجه. انا كيحمقوني بحال هاد لي بيكو، شو هاد لي كوفري تاعنا فنين، بغيت تديهم كادو شي حد. هادو البنات بحال اللي ديستانو كتسولوني عليهم، ها هما راه عندهم العود. عندنا بزاف ديال الانواع ديال العود، غادي نهضر لكم على العود اللي كيتمشى لنا بزاف، لا كاليتي ديالو تكون زوينه بزاف. الوغ بالنسبه هذا العود الكمبودي، العود الكمبودي ريحه زوينه ناتوريل، تيكون طبيعي، تيكون خارج بحال هكا من الشجره.
وبهذه المناسبه غادي نبغي نلونسي واحد لا بروموسيون. نورمالمون اللي كيدير 80 درهم غادي يبقى لهم 50 درهم الناس اللي من جهتك اللي من جهتك بيان سور. صافي هذا البنات راه كيديروا لا ليفريزون، حتى اللي ما كاينش في كازا راه كيديروا لا ليفريزون باش تعرفوا. هذا العود ديال الهند، العود الهندي تا هو ريحته زوينه بزاف وفيه الزيت ديالو. هذا نورمالمون كنبيعوه حنا ب 60 درهم يبقى ب 40 درهم. داكور. وهذا لا بارتي ديال العود القماري. بغيت نوريكم هذا البخور هذا ديال الذهب، عود الذهب، وهذا البنات ديال كنز فاس، وهذا خيال. عرفتي راه فريمون تيستيناهم واعرين، عجبتني الريحه. البنات ندخل للدار وغادي نبارطاجي معكم كاع داكشي اللي خديت من كنز فاس. فريمون داكشي حمق لي وزوين بزاف وغادي نحتاجو في داكشي. المهم خلي داكشي ابري. المهم غنوريكم داكشي اللي خديت فريمون زوين. البنات حنا جينا لو ريستورون ديال شيف سيمون اللي كان ربح في ماستر شيف. فريمون داكشي كيحمق بزاف داكشي. فريمون دابا نصور لكم داكشي مدوق. دابور تبارك الله عليك شيف سيمون. الله يبارك فيكم، مرحبا بكم في لابول دو شيف عند الشيف سيمون. Vraiment, le restaurant est magnifique, le décor, le design, j'ai trop aimé. Alors voilà, je vous présente l'entrée de la Mogatine. Alors le concept du restaurant il y a plat أوروبي أمريكي آسيوي معروف في العالم، حاولنا نزوجوه مع شي برودوي مغربي باش pour prouver au monde que la cuisine marocaine قابلة أنها تتزاوج مع بزاف ديال الثقافات. هنا عندنا لا بوغاتين عامره بسطخات شابيل على الانتيريور. هنايا كاين واحد لاصوص دو شيف سيمون فيك فينيغ بالزاميك موديل مع الزيت الزيتون المغربيه، الاستخاغون مغربي والعسل الحر ديال الدغموس. هنا ولا ميسكولان دو سالاد. حلينا شويه الفجل المسكين اللي ما كنلقاوهاش بصحاب السكر، حاولنا نخدمو به واحد الطريقه سبيسيال. دونك هي دي بوز دو بيتراف اي سي تري اورغانيك اي تري فري. هنا كرمنا بلا سالاد ماروكان اللي كناكلو ديما عند الحاجه ولا باش كنكونوا شادين الكار كنهبطوا في شي طريق. سوف كو عطينا اون اوت فالور اجوتي، زدت ليها الكينوا، تريلوجي ديال الكينوا بلون روج نوار، وزدت ليهم ايبلي ودرت لهم واحد لا فينيغريت ديال الزيت هكا. كنشري من التعاونيات في الجنوب، انا اصلي بربري، اصلي امازيغي، وكنشجع بزاف دوك التعاونيات ديال النساء. وكاين القيمه المضافه هنا هو الطون المدخن، يعني سي دي طون فومي لا ميديتيراني، بزاف ديال الخضار وبزاف ديال الامور زوينه. دونك بون تبارك الله عليك. الوغ هنايا حاولنا نرجعوا للطبخ المغربي العريق كي جابوا فيزيتي. درنا الكباب المغدور، هو مغدور غدرناه كنحيو حنا ندربوا عليه. طيبناها سيدي في النحاس بقعقله وسيبيسه والمره والسلاله والحمصيه. هنا on a le rossini, donc c'est un filet de bœuf maturé 3 semaines, rossini, grillé. وفوق منه du foie gras marocain 100% marocain والhuile de truffe marocain. دونك دابا حنايا كاع هاد لي برودوي دابا مرقت شي حاجه كتقبل كنمرقتها في شي حاجه دقيقه. ودابا حنا كاع هاد لي برودوي اللي كنهضروا عليهم كاينين في اوروبا وهذا ولاو عندنا في المغرب، باش عندنا اون غام دو برودوي مانيفيك. الفوا غرا عندنا مغربي، عندنا هاد التاندر لوين عندنا مغربي، عندنا الhuile de truffe عندنا مغربيه. دونك الاصاله والمحسن. مرحبا بكم في الله يبارك فيك. تبارك الله عليك. تبارك الله عليكم. ميرسي.
تبارك الله عليك السيستيمو. الله يبارك فيك يا لاله. تبارك الله الغوطون زوين، داكشي غزال لي بلا زوينين، كاينه لينوفاسيون ماشي داكشي بازيك اللي كنلقاو بارتو. تبارك الله عليك. الحمد لله الله يبارك فيك. ودابا حتى لا كويزين لي بلان دامور وراه الحب يتجدد. احنا في 2019 خص يكون الحب جديد حتى ما بين الراجل ومرته، حتى ما بين الاباء والوليدات، دونك حتى في الاطباق. حنا مغاربه وغادي نبقاو ديما مغاربه، وخصنا نعتزوا بالمغربيه ديالنا سورتو في لي برودوي كولينير ديالنا اللي عطانا الله سبحانه وتعالى في هذا البلاد. انا دي برودوي مانيفيك كنمشيو ديما لي برودوي ديال الطاليان وفرنسا والامريكان، زعما راه حنا كنينوفيو ولا اونينوف هنايا ونوريو للعالم الخارجي على انه عندنا واحد لا كويزين كولينير ماشي ديما ثلاثيه، ديما عندنا الطاجين وديما عندنا كسكسو وديما عندنا التريد، كلشي ديال بحال القبه. هادشي مشى خصنا انوفيو. دونك رمضان كريم وكل عام وانتم بخير والصحه والسلامه ومزيد من التوفيق ان شاء الله. مرحبا بكم في لابول دو شيف عند الشيف سيمو. نقطه مهمه، المحمد اللي على باب الولاده ان شاء الله وكيسان سانت، اي حاجه تشهيتو عندي شيف سيمو عنده جوج ثلاجات سبيسيال للمحمد فقط، يعني فيهم دي برودوي ما كاينينش في لاكارت، البط، الوز، الفواغرا، الكانار، يعني اون جي دي برودوي تري سبيسيفيك. الناس شحال ديال لي كليون الحمد لله كيما فون كونفيونس كيفيان سيمو كيقول لي سي محمد بغينا ناكلو برعنا حيد لينا لاكارت. دونك هذا نداء اي وحده تشهد شي حاجه تجي عند خويا سي محمد. حنا راه ولاد باب الله ولاد الشعب، ما يخلعكمش هذا الشيء، يسحب لكم هذا الشيء غالي بزاف، يعني تري بون رابور كاليتي بري. كيف ما حنا كنشجعوا الشباب يشجعونا حتى حنايا ومرحبا بكم. الله يبارك فيك. ميرسي. انا جيت عند ايمان تيغاس فيرت على ولد ليبيلاسيون توتال. المهم انا غندخل عندها. بون البنات، انا اليوم جيت عند ايمان لو سونتر ايمان تاغازفيلد اللي تري بيان كونو تبارك الله في كازا. داكور، اليوم انا جيت نسولك عافاك على ليبيلاسيون ديفينيتيف. D'accord. Alors l'épilation définitive, on utilise la lumière pulsée. Et je dois vraiment préciser de l'information. Alors on parle plus d'épilation définitive plutôt que d'épilation permanente. D'accord. D'abord pour être toujours honnête vis-à-vis du client, et parce que effectivement en général pour n'importe quelle zone on a besoin de 6 séances. Donc ça c'est le standard, c'est la théorie. D'accord. Après il faut toujours faire une séance d'entretien chaque 3 mois ou chaque 6 mois. Alors c'est la raison pour laquelle on ne peut pas dire que c'est une épilation définitive, c'est-à-dire que le poil on dit les 6 séances ديالنا ولكن toujours en entretien par une séance chaque 3 mois ou chaque 6 mois. Voilà, donc l'épilation. Ça fait mal chez chouïa. Ben écoutez, non. D'abord, les dernières générations de les machines qui existent sur le marché, d'ailleurs même la machine est un an, fait un système de refroidissement. D'accord. Parce qu'en fait, le principe c'est quoi? Le principe c'est une lumière. C'est-à-dire que la lumière qui a une chaleur, ou la chaleur, elle va tuer le follicule pileux ou le جدر ديال الزغبه. D'accord. داكشي باش ما كيبقاش كينوض لنا الزغب، يعني une fois le follicule pileux il est détruit, c'est bon. Alors donc là lorsqu'on dit chaleur, donc ça veut dire que la chaleur كتقدر تعطينا une petite sensation de douleur ou la douleur. Alors puisque l'appareil il est intégré par un système de refroidissement, ما تنحسوش بديك la chaleur. La chaleur vraiment كتكون interne. Sur le plan superficiel on ne ressent rien. Alors et ça dépend, il y a sur certaines zones كتحس غير بحال des picotements. Tout à fait. C'est au niveau de la zone intime. Alors surtout ça, au niveau du visage, sinon, donc le retour d'Yelnes. C'est surtout la zone intime, c'est les demi-jambes, vraiment le bas, parce que l'os, donc ça peut donner quelques picotements. Sinon, les autres zones, ça ne dérange pas. Je vraiment petit chez elle. D'accord, moi, pour aujourd'hui, je vais faire l'épilation permanente. Permanente, voilà. Les aisselles ou duvet. D'accord. D'accord. Ok, ça marche. Ou j'ai dit pour la mésothérapie. Vous pouvez nous donner quelques informations. Bien sûr. Alors, la mésothérapie, il y a la technique d'injection
des vitamines وديال les acides de fruits ديال les nutriments اللي كتكون الذات محتاجه ليهم. Alors, et pour les cocktails ou ceux qu'on injecte, il y a plusieurs formules. Alors, à l'حساب حنا شنو بغينا comme résultat. Par exemple, الناس اللي عندهم des taches au niveau du visage ou le visage ديالهم il manque d'éclat. À ce moment-là, c'est un cocktail, soit qu'on le prépare حنا بيدينا, soit on le prend اللي كيكون déjà préétabli et déjà fait par des laboratoires. C'est des produits de mésothérapie. Alors, le produit, donc, il me coûte le résultat. Il a pris l'éclat, on utilise un cocktail lighting ou l'éclat. Il a pris, par exemple, du lifting, donc on utilise le cocktail qui est concentré en acide hyaluronique. Qui a aussi la mésothérapie pour les cheveux, qui va la chute des cheveux et va encore donner des repousses. Qui a la mésothérapie alors, pour la graisse. Alors, par exemple, nous avons le double menton. Voilà, nous avons le double menton. C'est l'injection d'un cocktail qui est riche en caféine et riche des matières qui doivent à ce niveau. Et c'est pas uniquement... الحنيكات لا الحنيكات بالعكس مزيونين لا واش حيت au final الحنيكات c'est plus le muscle d'accord mais ce qui dérange les femmes en général c'est plutôt la partie et la mésothérapie كنقدروا نديروها sur tout le corps même au niveau du ventre même au niveau de la culotte de cheval toutes les zones اللي كتكون فيهم ديك الشحمه qui résiste à toutes les autres moyens. واحد l'intervention بغيت نسولك على شوت شوفو كدرتها pour les hommes. Oui, bien sûr. Parce que mon mari ما عندوش les cheveux. Tu vois, donc ça donne un résultat. Alors, ما عندوش ولا كاينين déjà des repousses. كاينين déjà, oui. Il y a quand des repousses, on peut les enrichir. Il y a quand des repousses, à ce moment-là, je pense pas que le résultat... Non, كاين voilà. des repousses. Il y a quand des repousses, ça va donner des résultats. Alors, pour la fréquence des séances, alors on peut aller jusqu'à 5 séances lorsqu'il s'agit de la chute des cheveux et de la repousse des cheveux. Pour les autres, cocktails, pour l'éclat, pour l'anti-âge, anti-acné et tout ça, on peut se contenter de 3 séances à raison d'une séance par mois. D'accord. Voilà. صافي سالمون نبداو في لي سيونس ديالنا. Bien sûr, avec plaisir. مرحبا. الله يخليك ميرسي سي تري جونتي. Je t'en prie. تبارك الله عليك. Merci beaucoup. فوالا البنات دابا اول حاجه غادي نبدا بها لا ميزوثيرابي غادي نديماكيي وجهي وغادي نبداو الخدمه ديالنا. ها نتوما المهم دابا ما خصكمش ديروا لا ديفيرونس حتى نديماكيي وجهي. Alors donc voilà, غادي نبداو la séance ديالنا de mésothérapie. Donc ها هو l'embout. C'est un embout pour chaque personne, d'accord. Le cocktail qu'on va utiliser anti-tache et qui va donner de l'éclat. Et voilà, donc en fait on a bien nettoyé le visage, on a fait un démaquillant, on a fait aussi une mousse démaquillante. Il faut, la séance de mésothérapie, il faut respecter les mesures de l'hygiène, d'accord. Donc tu as remarqué que presque, en fait il faut vraiment que la peau soit vraiment très propre, l'environnement est propre, هادي كتكون particulière. La mésothérapie, on va réaliser des petits trous au niveau de la couche superficielle de la peau. Voilà, donc on va نبداو على بركة الله. Surtout le visage. D'abord, on a les ultrasons ou les ionophorèses pour encore faire pénétrer avec l'excédent le produit qui est sur le visage pour encore faire pénétrer. Et puis voilà, on va mettre la LED.
Donc là, غادي نديرو la deux lumières en même temps. غادي نديرو la lumière bleue qui a un effet antibactérien, d'accord. وغادي نديرو la lumière rouge اللي هي elle rebooste la collagénèse اللي هي la fabrication ديال الكولاجين ديال الاستين. وغتعاوننا encore la lumière rouge pour faire pénétrer le produit de mésothérapie. D'accord, ça Voilà. va. Merci. فوالا البنات، ها لو ريزولطا فينال فريمون واعر بزاف. شوفوا لا سيرن ها نتوما بحال كنكذب، راكم عارفين لا سيرن ديالي دابا ما كاين لا مكياج ولا حتى شي حاجه. لا لوميير بولسي درتها لي زاسيل وهذا ودوفي المايو مازال ما درتهاش، قلت حتى نرجع لا سيونس الثانيه حيت مازال فيا داكشي ديال النفاس. المهم بلا ما ندخل في لي ديتاي، شوفوا تبارك الله زعما ما ضراتني ما حتى شي حاجه. وفريمون بعدا جو سوي تري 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 ساتيسفيت من لاكلا ديال لو فيزاج ديالي. الله يعطيها الصحه، تعامل راقي، خدمه زوينه، فريمون سونتر زوين. ولي بري سورتو لي بري على بورتي ديال الناس كاملين. دخلوا عندها الانستغرام، انا غنخلي لكم انستغرام ديالها لتحت، دخلوا عندها هضروا معاها، فريمون راه غادي تهلا فيكم، غادي دير لكم دي بري تري ريزونابل. والله العظيم اللي كنأكد لكم انني تري ساتيسفيت. اول مره كنكون فرحانه بلو فيزاج ديالي من لو سوان. هادشي راه ما درتش شي سوان، ما درت حتى شي سوان، درت داكشي اللي لا ميزوثيرابي، داك لو تريتمون اكلا، وحيدت لي شي شويه ديال لي بوان نوار من هنايا وصافي. يعني تا داك سوان دو فيزاج ما درناش. عاد كون درت لي شي سوان دو فيزاج كانت غادي تجي 5. وقفنا بنات في الستاسيون، صهيب جاه بقى كيغمض عيني، قال كنغيناس في الطريق، انا نعوس. قال لي راه كنت غناس، قال لي ضروري خصني نشرب قهوه. جينا لماكدونالدز، انا فيا الجوع وميم طون هو يشرب قهوه. يلا مان بنات، هادشي حنا كاع عندنا في ماكدونالدز. ميا صراحه ناخذ شي حاجه منهم. شوف الطريق حنا المود ديال الجوع. نطردق نار في بالها، كل يوم يتبادل حالها، ما لقيت دوالها بالها، ما لقيت دوالها بالها. عليها ابوني في الكونطوار والحبيبتي واسرالها. بيان اريفي ا مكناس. تحيه للناس ديال مكناس، الجاليه المغربيه كيقول، والناس وهرن، ناس مكناس، ناس الغزلان، كلشي زوين من كازا من طنجة للكوير. المهم ما ديوش عليا. وصلنا لمكناس الحبيبه الغزاله، ما كاينش بحال هادشي جو ديال مكناس. يا سلام يا سلام. واخا كاين البرد بعدا الحساسيه كتكايس عليا مكناس، ماشي بحال كازا كتهلكني كتسلخني. جو ديال مكناس زوين. علاش ما بغاتش تصور. سلام خالتي، لاباس؟ كي درتي؟ الله يسلمك. لاباس عمي، كي درتي؟ الحمد لله. وانتي لاباس عليك؟ امال كي درتي؟ فوالا البنات، انا وصلت للدار الحمد لله. المهم بغيت نبارطاجي معكم داكشي اللي خديت من كنزي فاس، نوريكم شنو خديت. صايب شتو بحال هكا نوريكم شنو خديت. خديت اول حاجه هاد الديفيوزر هذا ديال الزهر. صراحه شميتو تما ريحته غزاله بزاف. ما غاديش نحلو دابا، بلاتي تعرفوا فين غنديرو. خديت البنات هاد العود هذا اللي وريتكم، انا خديت هذا ديال كنز فاس. فوالا ريحته كتحمق، اللي مخلط بصرغينه وداكشي. خديت البنات عاوتاني هذا اللي مخلط بصرغينه، اللي وريتكم الميلونج ديالو في وريتو لكم حتى هنايا في لا فيديو، اللي فيه المسكه وفيه صرغينه وفيه العود. هذا ميلونج ديالهم سبيسيال. وهذا عاد خديت العود الذهب، حتى هو ريحته واعره، تلقوا حدايا عرفتي الريحه كتحمق. وخديت هاد الويل اللي كنت وريتكم اللي عجباتني، اللي هي بارفان شوفو او ميم طون زيت ديال الشعر ديال الارغان. والعود الريحه ديالها بارفومي زوينه بزاف، غادي تعجبكم انا متاكده، على حسابي هذه الريحه ديالها زوينه. خديت هاد لو غوماج هذا بعد الصابون البلدي ناتوريل. وخديت هاد لو غوماج هذا اللي كنت قلت لكم بور لو فيزاج ولو كور بالعكار الفاسي. ريحته زوينه. مهم
ابليكي هادشي ونوريكم ليوتيليزاسيون ديالهم. او اونفان شريت هذه، فين هي هكا كتستعمل، لا هذه ديال العافيه، هيا باش ديروا داك العود تحرقوه باش يطلق العود الريحه، عرفتوا دوك المدورين ما عرفت شنو تيقولوا لهم. المهم ديروهم في المبخرات. انا هذه ديال المبخره اللي عندي اللي بحال اللي وريتكم، قلت لكم عندي بحالها، كديري ديك اللعيبه المدوره اللي ما عرفتش شنو سميتها، او الفاخر. اي داك المدور، ما عرفاش الفخر. ماشي الفاخر، الفاخر ماشي الفاخر، داك المدور عنده شي سميه ماشي الفاخر. الزمرة. خديت هاد لو بيستولي هذا الكتريك اللي كنت وريتكم، اللي عجبني عنده داك اللي داير بحال السشوار، ها هو البنات تري براتيك. هذا اللي وريتكم هذه بلاصه البخره. خديته. وصافي هادشي اللي خديته البنات. وخديت خلاص هذيك لا بومب ديال الغاز اللي باش تسالى ليا هذه باش نعمرها بها، هذه باش تسالى ليا هذه نعمرها بها. صافي البنات هادشي اللي خديت بارطاجيته معكم. والصراحه داكشي عندهم زوين بزاف وداز النهار زوين بزاف ودوزتو معايا النهار. نتمنى يكون عجبكم. وها نتوما شوفوا لو ريزولطا ديال لو سوان دو فيزاج فريمون زوين بزاف. ها نتوما راه ما كاين لا لي سير لا حتى شي حاجه. يعني هذا هو هذاك الميك ميزو ثيرابي الى شفتوه سوان اكلا. هانتوما شوفوه مزيان. راه كي دابا مثلا نشرح لكم باش تفهموا اكثر. مثلا ملي كتشري اون كريم اكليرسيسونت ولا شي حاجه كتابليكيها على لو فيزاج، الوغ ما كتدخلش نيشان لو فيزاج، يعني خط الوقت بقيت ابليكي اوت ابليكي اوت ابلي. الوغ هي شنو كدير لك؟ هي كتدخل لك هذاك لو برودوي لداخل ابارتيغ من هذوك اللعيبات اللي وراتكم اللي كيتكوا اللي كيتكوا في الوجه، وراه ما كيضروش